Bella. Yours is every guess. Yours is every guess. Gunga. Huh? Também fala, né, Bela? عامل ايه؟ وحشني وحشني. بجد انا جبتك وانا جايلك اصلا. انت ايه الحلاوه والقمر؟ انا ما بعرفش ازاي بكاس. بتقول ازاي بكاس؟ لا كده مش كده. امشي زي ما بيعمل بكاس. ازاي؟ كده كده اهو. يا ولد بتحب قد ايه؟ بتحب مين تاني؟ بحب الزمالك. بجد؟ الزمالكاوي زيي؟ اه بجد؟ انا بحب الزمالك اكتر مني. انت بتحب الزمالك اكتر ولا شيكا؟ طب انت مكسوف ليه؟ بتحب مين من اللعيبه اللي شيكا؟ طب انت بتحب الزمالك اكتر ولا شيكا؟ لا اوه محمد صلاح شيكا بس محمد صلاح كده محمد صلاح بجد؟ اه بتشجع ليفربول عشانه؟ اه وبشجع كيكا كمان شيكا في حته ثانيه.